وعلى الصمود والإيمان بالقضية وعدي الله ما نرحل ما نرحل وعدي الله ما نرحل وعدي الله نجوع الموت ما نرحل وعدي الله نجوع الموت ما نرحل وعدي الثورة والثوار والجماهير ما نرحل وعدي الثورة والثوار والجماهير ما نرحل والمعتقل ارتاح ارتاح صانوا واسير الكفاح المعتقل ارتاح ارتاح صانوا واسير الكفاح المعتقل يا رفيق ما زلنا على الطريق المعتقل يا رفيق ما زلنا على الطريق من أجلنا تطيلا من أجلهم نناضيلا من أجلهم نناضيلا المعتقل ارتاح ارتاح صانوا واسير الكفاح المعتقل يا رفيق ما زلنا على الطريق من أجلنا تطيلا من أجلهم نناضيلا يا مواطن شوقتك يا مواطن شوقتك تدوي على حقك باش تدوي على حقك غننقصعو حقنا غننقصعو حقنا من اللي سرقنا وقمعنا من اللي سرقنا وقمعنا حيا صمود الجماهير الجماهير حيا النضال المستمر المستمر إنا وإن طال الزمن طال الزمن لابد يوما ننتصر سننتصر إنا حلفنا القسمة القسمة لن نخون رفاقنا رفاقنا شعارنا اطلق سراح المعتقل المعتقل حيا صمود الجماهير الجماهير حيا النضال المستمر المستمر إنا وإن طال الزمن طال الزمن لابد يوما ننتصر سننتصر إنا حلفنا القسمة القسمة لن نخون رفاقنا رفاقنا شعارنا على الدوام على الدوام اطلق سراح المعتقل المعتقل دربونا درب الوفا دربونا درب الوفا لدماء الشهداء لدماء الشهداء يا أم اليد اللحم يا أم اليد اللحم يا كل المهمشين يا كل المهمشين معتقل سياسية معتقل سياسية عن الطعام مضربة عن الطعام مضربة وعائلة مؤدبة وعائلة مؤدبة أولادهم قرب الممات أولادهم قرب الممات طريقنا حمراء حمراء طريقنا حمراء حمراء هي طريق الثورة هي طريق الثورة يا أم اليد اللحم يا كل المهمشين يا كل المهمشين يا كل المطحونين يا كل المطحونين معتقل سياسيين معتقل سياسيين عن الطعام مضربين عن الطعام مضربين عائلة مؤدبات عائلة مؤدبات ابناهم قرب الممات ابناهم قرب الممات وطريقنا حمراء حمراء طريقنا حمراء حمراء هي طريق الثورة هي طريق الثورة ورغم القمع رغم السوشان لا زلنا صامدون صامدون صامدون
وراس المال، ورغم القمر رغم السوشان ولا زلنا صامدون صامدون صامدون. حركة مناضلون وطلبة معطلين، فلاحين وعمال متحدة في النضال ضد القمع وراس المال، ورغم القمع رغم السوشان ولا زلنا صامدون صامدون صامدون. حركة مناضلون صامد صامد يا مواطن لو دمي سال، صامد صامد يا مواطن لو دمي سال، وصامد صامد يا مناضل لو دمي سال، صامد صامد يا مناضل لو دمي سال. ودمي من اجل حقوقي دردوش الليل، ودمي من اجل حقوقي دردوش الليل، ودمي من اجل حقوقي دردوش الليل، ودمي من اجل حقوقي دردوش الليل. وثابت ثابت في التاريخ ان المصير، وثابت ثابت في التاريخ ان المصير. ونكتبوه بيدينا ما بيد الغير، ونكتبوه بيدينا ما بيد الغير. تحية نضالية عالية للجماهير الشعبية كل المناضلين الأحرار دائما كيجان حاضرين كي كل شكل نضالي. ستاف لجنة الحراك الشعبي المسيند بصفة خاصة الأشكال اللي تمتازن منذ البداية من قيام اللجنة بالوعي ضد التنظيم السلوك الرصين كي تعاملنا كي تنفيذ الأشكال النضالية. بعد تحية لكل الشهداء اللي هي الضرورة الحتمية اللزام علينا أثناء كل إلقاء كلمة أو تنظيم شكل نضالي لابد لنا وبالضرورة أدنقل إحياء الشهداء التذكير نغل الشهداء التضحيات لسن الجسام من أجل قضية الجماهير ومن أجل العيش الكريم. مرورا المعتقلين السياسيين كيتجان ديجن القضية راهنية أقت لا زالت قائمة بحد ذاتها. نستورخ المعتقلين السياسيين يجان من داخل السجون يعذبون، يجان من داخل السجون مرميون، يجان من داخل السجون يقتلون بشكل يومي وبشكل بطيء. الجماهير الشعبية أمخننا مرارا وتكرارا أن التضحيات من المعتقلين ولا كذلك التضحيات يوذان استشهدن ولا كذلك التضحيات يوذان جن سائرين والثابتين على المبدأ كي إطار المعركة النضالية لابد لنا وبالنتيجة أن تولد المنشود، أن تولد المبتغى الهدف المستر من طرف الجماهير الشعبية، لأن الجماهير الشعبية غتجي تفقد الشارع هكذا وفقط سهوا، أو أنه من أجل تنظيم وقفات احتجاجية بقدر ما أن الجماهير بخروجها هذا كان بدافع الحاجة وكان بدافع المطالب العادلة والمشروعة. من طبيعة الحال نقولها دائما مشروعة، ولا يمكن لعاقلان أن يتنازع على شرعيات وصحة وقانونية هذه المطالب. مخزرين جميعا أن المعركة الآونة الأخيرة لا سواء خاصة على بلدة مسين ظهر غدي أشكال جديدة من الهجوم للمخزن على الساكنة مسين ومحاولة إسكات اعتقادا منه بهذه الأشكال محاولة إسكات كل الحناجر أو وضع حد لهذا المد الجماهيري على مستوى البلدان المسين. وما يتجلى ذلك ما نقول أنه مؤخرا أمس البارحة أنها السبت من يوقعن عقل على مستوى التنفيذ المسيرة الشعبية من يوقعن ذل الهجوم أن المخزن أولا يتحمل ذاك المسؤولية، لأن الطريقة والطبيعة تدخل للمخزن ينزرغنها السبت ذو سيد من أجل أنه تهواخ الجماهير أطاز الجماجم ذو العظام أن المواطنين. كذلك المسؤولية مخنا هي المسؤولية ثابتة في حق المخزن. لماذا المسؤولية ثابتة في حق المخزن؟ حتى وإن كان هناك انفلات بسيط لا يمكن أنه نتحدث عنه، لأن المخزن المسيرة الشعبية مخلوق عنها الخميس، مخلوق عنها الجمعة، مخلوق عن توجنها السبت،
من اجل المطلب الاساسي اللي هي ذا المشكل اذا يوقعان ولكن ذا مطروح على مستوى البلدان المسين خاصة كي تجلان كي السيارة الإسعاف للمشاكل كي جان مطروحة كي المستوياتين لو كان أن المسؤولين على مستوى المسين بما فيهم السلطة المحلية في المجلس الجماعي في المرفق الصحي ولا كذلك المندوبية الصحة على المستوى الإقليمي قامت ووفت بالتزاماتها خمرية تاف فيه لافيلونس نهار الخميس أتفون وشيكي الحلايثة خمرية تاف إيوذان ميخ يوقع من يكون شي احنا استفدنا السيارات الإسعاف نقاو داسن السلطة غتحاول تبرر منايا اتيني يا ودي قنشني السيارة الإسعاف وذا تجيشي اختي الحسيمه انا جا هذنا السوايع ذات ذو سيارات الاسعاف هذا المشكل ميخ يوقع الشكل نهار الخميس صباحا هذا المشكل الذي على اساسه يوقع هذا الشكل نهار الخميس خو الشيء هذا المشكل الذي على اساسه يوقع المسيره الشعبيه نهار الجمعه كيم بديت هذا نتيجه المشكل الذي على اساسه يوقع الشكل نهار السبت يجي الدان الى عرين اتف الدان داشين الامور لا يحمد عقبها من طبيعه الحال المخزن يجي خضعنا دي هجم خدماسين يدي خضعنا انه هذه تحلل زي تنفيذ الالتزامات هذه تحلل تنفيذ الالتزامات لان الساكنه المسين لو كان انه نفذ كافه المطالب من خوعقان المسؤولين على المستوى الاقليمي ولا على المستوى الجهوي اتفوغاني تريبو الدافع تريبو الدافع للتواجد الجماهير الشعبيه بغير المعتقلين السياسيين من طبيعه الحال يجد الضروره انه خص نبد لكن الاشكال جان مؤخرا بشكل يومي غس اسباب اخرى كذلك الى جانب القضيه المعتقلين السياسيين نشرين انها السدوان من فصلة المسيره يسجل الى لجنه الحراك الشعبي كالمسين زي بدايه القياميس عك ازيد من عام انه عماس اما نقوكيش يشكل العنف ولا يقوكيش يشكل الفوضى نشن النقاط دائما الاشكال النضاليين النضاليه ومسؤولين على ما نقول ومسؤولين على ما ننفذ اننا ذي الانسان واعيين والشعار المركزي الذي يؤثر نضالات الجماهير الشعبيه على مستوى البلدان المسين هي الوحده التنظيم ثم التنظيم ولا شيء غير التنظيم لكن المخزن كانت له الامور اخرى يزو انه اضي جر الحراك الشعبي على المستوى المسين الى دوامات الى خانات الى مربع العنف حتى يشرعنا التدخل ناس حتى يشرعنا لاعتقالات ناس حتى يشرعنا الفساد الذي انه غادي يشسد ذناتين كيدماسين لانه شنين عاد السلوكات المخزن ونسن مليح من ين ذناتين كارفان وابعه نسن مليح من كين كيجوا المحطات النضاليه لا سواء على مستوى البلدان المسين ولا كذلك على المستوى عارف يكمل وبالتالي والخلاصه وبالنتيجه ان من يوقعن انها السف يتحمل ذاك المسؤوليه الاكبر لتواجد المخزن لانه شني طالبنا بسيارات الاسعاف طالبنا بمازوت لكي لسيارات الاسعاف لا داعي لكم ان تاتوا بمئات السيارات ولا داعي لكم ان تاتوا بمئات من الشاحنات الكبرى محمله بالاجهزه القمعيه الطبقيه لكي تسكت الجماهير الشعبيه نشني نقش من طلب الجماهير الشعبيه المطالب على المستوى المسين ولا كذلك على مستوى نعرف لا نطلب ولا نستنجد ولا نستدعي منكم أذيرين أرطال من الأجهزة القمعية باش هذا حصان المسين الحصان المداخل ذو المخارج المسين التطويق المشدد خل البلده للمسين لانه في اخر المطاف الاشكال التي تساهم في اغضاب الجماهير وتستفز بشكل يومي الجماهير الشعبيه مما يولد حقدا مما يولد حقد خل اجهزتنا القمعيه وبالتالي تولى الغضب والغضب هو نتين يتنامى كي الاحضان من الجماهير الشعبيه المخزن مروخ الزاع مخايف كريم سريناتنا من طبيعه الحال ادي سجنها السوق الجماهير الشعبيه الغضب هو نتين وفق المعادله الفيزيائيه ان الضغط يولد الانفجار من طبيعه الحال ادي تفاجر مخزن حتى وإن كان أنه 4 سوايع توقع عن شين الانفلاتات
الصغيرة على مستوى من طرف الجماهير الشعبية، إلا أنه الانفلات بسيط وذني والو كي الامور فينا، لانه لو كان المخزن يتوجد كم كان اصلا وتوقع عند شي الامور فينا ينهني كي شكل نضالي لنا يا ودي انه من الحرقه النضاليه على انه يجب انه خص ماسين يقيم المعركه النضاليه ذا انه نجري شي العنف ننا شوا ورن اقفن وتجي نسيد النفا بقدر ما انه نسيد ناكد انه جان ومن غيج المساله انه ذنتني وذان تخرسن صدن عاشين باش تعرزن الاشكال النضاليه. هذا لا يعني انه اولوناتني ينطبق كل شيء خوذان يكسين شي تاش رد الفعل، لانه كاع اخر المطاف وتجي شي هجم خر مخزن يديه هجمان ربعه ذي حاموشني ربعه الدراري انه ينشي رد الفعل بسيط. لا هذا يعني انه يتنطبق سنو ورني انه خط سنفن وشي ناس مدين عاشين باش داسنا ذوك في السيمي، لكن المساله يا ثنتين ذاغي وثاني خصي تخجاس مدين عاشين حق ثنتين ذي الفكره ننا تعاود ننا تنوض ذاك تعاود نوض ذاك ويا من مره نصدياس المساله يا ثنتين، وبالتالي ونيكي نشي نرد الفعل لهاني ونشني قوا وراغينا يخصو يتفهم شي انه المقصود الامر انه ذنتا، لكن السلوك ني منافي والسلوك ونتين تجاني وانا خصك تصندين عاشين بزاف تجاني وانا خصك تصندين عاشين بزاف باش تعزن الوحده الجماهير التماسك الجماهير على مستوى البلدان المسين. لكن من غاني نزيمين كل شيء انه المخزن هذه يتحمل كامل المسؤوليه، لانه المخزن ما يوض هذه التفاهه ينزل المستوى ما يوض انه هذه خلق كل تحرك جماهيري ذوانتين دي ولدن ذواغي دي ولدن الانفجارات الجماهير الشعبيه وينهاني يوقع يجن الانفلات بسيط المخزن يكسي يجن الصوره يكسي يجن العبره نقصا حذاري ثم حذاري قنهامي غاتفقن اصحاب المسين جميعا سليجان المناضلين اتوقع يجي المواجهه تعفن بزاف وغاسن الدورن استفدن كي دروس التاريخ استفدن ست تجارب وتجي نقاطه ميوها نقنهامي غانوض اني قص دعاقر مخزونتين اتفوت شي شنين يثغانك بقدر ما انه هو تحصيل وحاصل اثنيك ذرة فعل اذيري ذيجن الشكل ساخن احمى بزاف تحمل الكامل المسؤوليه، لكن مخقا دائما من يغسم كونينس يخص هذا سنخضع التاريخ هذا سنخضع المكان هذا سنستعد، لانه المواجهه ذيجن الشكل النضالي اقصى المراحل الاشكال النضاليه غاسنوض لا مفر منه ذي الحتميه غاسنوض، لكن خصها يريسيجن الشكل مدروس ويتريسيجن الشكل عفوي ولو تريشي يقوده الحماس كذلك تقوده العاطفه بقدر ما انه يريسيجن الشكل صحيح يريسيجن الشكل منظم المخزن اكسي يتحمل كامل المسؤوليه، لانه نشني قارف قال وضع ميك الجوانتين واخا تفنى هو المسيره نهجم خر مخزن، هذا لا يعني انه نشني كثير المخزن ستواش بقدر ما انه المخزن يجان مسبقا يهجم دخن خارف وما بالكم انه 2000 معتقل اقاس كير حبوسات لا يستدعي منايا اكتاز بحجو يستدعى شي مسري ينظن، لكن نقاصي المخزن بطريقه او باخرى انه داسند الايام ني اكسن تحملن كامل المسؤوليه. انهار صباحا ان تفاجئ على مستوى البلدان المسين التوزيع بشكل جماعي الاستدعاءات بشكل جماعي على المستوى. القمع لا يرهبنا والسجن لا يفنينا، الجماهير الشعبية تسكن نضال فينا. القمع لا يرهبنا والسجن لا يفنينا، الجماهير الشعبية تسكن نضال فينا. القمع لا يرهبنا والسجن لا يفنينا، الجماهير الشعبية تسكن نضال فينا. انهار صباحا انه نتفاجأ استوزاع بشكل جماعي للاستدعاءات المجموعه من المناضلين ضد الجماهير الشعبيه على مستوى البلدان الناظماسين المخزن. اولا من خلال الملاحظه الشكليه ان المخزن ونتين الاستدعاء ثلاثين وسنديد زي المركز الدرك الملكي الدركه والداي القمزان
وما يطرح سؤال انه شنين غانا التقسيم الاداري لكل جماعه الا هو مسؤول خص الدرك ونشنين كي المسين غانا ذنتين الدرك الملكي لكن اوتوسي شي سنه زين مسين ذو سيد زواد داي مما يدل على انه من كل شيء يستهدف ذاك السر مخزن هذه يكسر الوحده الجماهير الشعبيه هذه يحاول هذه يسبل ايوذان وكانه يزو بشكل او باخر هذا سنين هذا سن يحمل المسؤوليه حتى ذا ورق يترويجن حتى ذا ورق يترويجن غير قهوي انه يوذان يمي تسقط الاستدعاء في وذان يكثنين عني صحجو وانا ذاور المخزن ذاور نرم قدام اسقط الاستدعاء في وذان كل شيء وتجي شي ذيني وذان وكثين وكثين لانه المخزن يديه جمن خدماسين ذيني وذان الى وتجي وحضان قاع اسقط الناس ند الاستدعاء الزنا نفاقا الجماهير الشعبيه الزنا ذا نعيان خنقطا الخلاف ننهى السفت لانه نهى السفت وميدان وسغانك ذاتي الشكل النضالي عندي وذان من اللجنه حد يجبد او شي الامور الشي يجبد شي نظن يزو هذا عيا التناقض هذا عيا النقطه 30 باش انه هو ذيك الصدا جاي وذان ينك يزن المواجهه ذينك يزن شي المواجهه نقاسير مخزن فهمك مليح كاين النقطه 30 انهاني من يوقعن اتحمل ذاك المسؤوليه الجماهير الشعبيه بشكل الجمعه بشكل كامل ويتحمل ذاك المخزن المسؤوليه نشنين يخصنا المخزن ويتوصي انه هذا خناعيه خص الدقه الاساليب يخصنا المخزن وظني شيء صدق الاساليب لكن كي المقابل من ذلك يخصنا بالضروره اي خصنا دائما ان يريث يقظين عماس وإذا سنتي الشير مخزن عماس وإذا سنتي الشير مخزن الفرصة المخانعية لأنه حتى وإن كان المخزن السبب من يوقع لنا السبت يزو غانتي تيارين شنين باش هذا ينقاقض الفرصة يصبح هاد الشيء 50 الاستدعاء يخصنا غنيريث يقظين يخصنا غنيريث حذرين وسنتي الشير الفرصة غير مخزن أخنديه وعلى المستوى البلدة المسين لن نقبل أنه كور العائلة كي المسين أذيرين داك سنين المعتقلات مرة غنغذنة مجموعة من العائلات غاسنديج المعتقل غير حبس الاستدعاء في ديوسين شملني وذن غاسني يتماسن غير حبوسات اما سنقبر الى انه عاد انا حبس سنتين المعتقلين السنتين كي المسين انا قاصير مخزن قام يخذ الزود غاصلوض كانوا نحذروه ثم نحذروه الى تمركا انه ذي يمشي المناضل على المستوى البلدة المسين مريا هو ذي يمشي المناضل على المستوى البلدة المسين خيوض انا مؤخرا ميدوسين الاستدعاء انا قاصد تحمل فيه كامل المسؤوليه تنفيض اخص تنفيض المسين شي جن الشكل لم يسبق له سجن الشكل لم يسبق غير مخزن امين يا غير نقع هذا لا يعني انه نتحرى دخل المواجهه نحرر خشين حاج في النظم نشنين منظمين مسالمين نقول السلميه المنطق ما خيتوابنا الحراك الشعبي لكن المخزن ما يجرنا داشين الامور نظن اكس ندي تحمل كامل المسؤوليه لانه شنين شوذان نحب السلم مخنا نقول المثل لكن لا نخشى الحرب المهم كذا النقطة 30 هو أن حاول ما أمكن صغيرا وكبيرا أن يريث مسؤولين الأشكال النضالية ودائما شنينا كنا مسؤولين أن يريث مسؤولين ومنظمين تنفيذ الأشكال النضالية يخصنا ونتيش في المخزن الواجب ما نزدغا يهدف باش انه اذن في السبب باش انه غادي السمن غيوذان على المستوى البلده غادي يوقع الزرع مخجان كي مجموعه من المناطق انفاقا حديقاك يا ودي النضال وتجي شي صحجو حديقاك يا ودي شو زمات صفاغي ثمثنا نقاط حبوسات هنا في كلتا الحالتين غاس ندرحق لكن يخصنا ان يريث يقظين ان يريث منظمين ان يريث واعيين سن الاشكال النضاليه غير نتنفذ ونتيجي شي المجال شي نضم مثلا نديز في ذاك السارشو باش انه ديال الكسر من الوحده الجماهير الشعبيه على مستوى البلدان المسين نحذر المخزن نحذره بكل مسؤوليه انه ما يتجرأ عاد انه هذه حاجه شي نجن على المناضل على مستوى البلدان المسين جميعا يوذن المسين على المستوى البلدان المسين ذي الاشكال كيتجا منظمه على مستوى البلدان المسين خاصه نقاصي المخزن اتيري الامور كواندشي المستويات النظم تسند اللجنه الحراك الشعبي كي المسين
سجن الوجه الاخر كذلك مخني في الاخير للجماهير الشعبيه يخصنا غنريث حذرين يخصنا غنريث يقظين يخصنا غنريث منظمين انهامي كاع تكشين الفعل النضالي انتك بشكل منظم اكسن تحمل في المسؤوليه بشكل جماهيري مخلص تكروخه لكن يخصنا ونتنزل شيء وراء انه الشيء المسائل كي جاندو تعود نشي الحراك الشعبي كي المسين ورا كاع فيك من يكمر النفع من طبيعه الحال لانه كي وقت ما نجا يخصنا غنظرف من اجل هاد الصوفه وذا غير حبوسات وتجيش الناضل من اجل ينانو وذا حبوسات حتى تحيه نضاليه ذا يزما غسيورو هاد الجراوري ممثلش ومثل نظن احييكم عليه. إذن يمي سقاذن الاستدعاء ثنتين كلمسين لأنه ديجا سقاذنا ناض الاستدعاء في الجيش حتى نهار هذا تسقاذن الاستدعاء وذين يجي مسرات النظني ورواج لها ثنتين كلمسين دير التوخ أنه ربعة ذي وذا نزل لجنة الحراك الشعبي كلمسين ربعة ذي ذو تسقاذن شي الاستدعاء ولكن تاني الدراري مزيانا شي وذان كذلك يثمثنا المناضلين سقاذ الناس ندير الاستدعاء يخصنا وانت نجرد شي وراء ثنتي قد نتني الفكره غبيه زير مخزن انه قفران قد يقول الجناي السوار اللي بداو يسقان شي الاستدعاء قنش سقان نادي الاستدعاء ثنتين تقيتر مخزن باش نحاول ما امكن انظرق ثنتين توهم ويا غنخون ويا انا استويا ثنتين المناضلين قال الجناي ما سندو داس نسقان واش الاستدعاء لكن توصل الاستدعاء عذان تجيش تنوها باش انه ذا التارين شما تخرق فران ما غادي تسقين شي الاستدعاء نسقان نادي الاستدعاء باش وانه تزعزع النوروني وذان انه ذا تنشين حاجه لان المخزن كاع اخر المطاف من يزق قاعز من يزو هذا يفسر المناضلين النذماسين الجماعه الجماهير الشعبيه الماسين يخصنا غنشينا نتمسك في القويه الجماهير الشعبيه المناضلين انا ميك انا غيفسر المخزن المناضلين اللجنه ذي الشعب وحدث غنشفقيه وكل شيء انا حفر حبس كل شيء انا ميك غنقيم في نطف القويه جميعا بالوحده والتضامن اللي بغينا يكون الصوب الداي زماني من الساوى الهلال بالوحده والتضامن اللي بغينا يكون يخصنا نشب في القويه باش ندفعت العجله ثنتين الامام المخزن كاري فمن الكمرير هذاك ما سندوها لانه ما سندي ذا سيقي من اخر موقع انه صامد هذيك الكثير من الدسائس باش انه غادي يستحصر اصحاب الماسين المناضلين الماسين لكن شنين يخصنا غنريث يقظين يقظين الدرجه ضمغا باش انه ونوتي شي خشبين المخزن وناتين مش حاري ذاني قالت خشبين نوض انه هو ثنضن خطا مش حاري ذاني قالت الدسائس نوض انه هو ثن الصوت يخصنا الجماهير الشعبيه اخشماتيري ديال الاشكال النضاليه غنتصنف الثيويه اخشمي غانينيا نكتسا اخشمي غانينيا نبد اخشمي غانينيا نتراجع اخشمي غانينيا نهجم وناتين ذي الفن تدبير الصراع اقرا مخزنا وناتين وتجي شي منها ما تقود الحماس هذه تقود النفسيه هذه تزر وكما ان المناضل لا يتجسد المساله ديال التفسي مستواش اشنو انا بوار واحد التفسي مستواش ثنتين اكسيم تموخ الجا مارو ذايدون مروخ هذا من معاه كيشين الوقت الكواد نشنين بالله يرمخزني مثلا انا 16 السيمي كيدو كات والله مثلا انا 16 ورا غنحاط 100 ناغ 200 يا كنحق السيمي ديك كلشي اثنحقص الليسانس بالله ما نتسخر مخزن وبالتالي يخصنا نسند من تكث نبوث بشكل منظم وتجي شي السقوض غيوذان اقاس المخزن غوز ما اثنانا ولكن تاني قار مخزن ذي الدوله اضمغا وتاني شلق بيتي وذان قيماسين وتاني شلق بيتي وذان قاريف والثاني المغرب هذيك كانت الجماهير الشعبيه كي المغربي كمر يمكن اضوضن دنا هو انتصان تخرمق زنوانتين وبالتالي خصنا غوداني السكوشي الحماس عماس ونك يتناضل نسي الحماس عماس يوضا شي المساله عماس يوضا شو مكان رمخزن قيمان غاكيس نتعامل الذكاء كيس نصارع رمخزن كيس نصارع سلفن كيس نصارع المخزن الاشكال النضاليه واعيه ومنظمه مسؤولين خل الاشكال النضاليه من هي قانوني من هي مشروع
يكفله القانون يكفله الدستور، لكن يخصنا غون تقثيه الثغرات باش هذا يسم شنو نستان المخزن ولو تحدي الجيش من يقع باش انه اظني تفرحس لانه السنه المخزن التوامينس المساليس، لكن تبقى ذي الصوره الدوله ثنتين تبقى ذي الفضح الدوله ثنتين يخاص هذا يكسر هذا المخزن يخاص هذا قار مخزن امنادمي قد ثنتين كاريف يجيز كارفان و200 ني يخص هذاك سي الجيش والمخزن مرا يسيد هذا ما سيندي تفيه الجيش يطف منادم غا 6 سنين 7 سنين نيغد الشاب نيغد مقاني يخصها قار مخزن يخصها وبالتالي يخصنا واذا سنتي الشيء يرمخزن امخذا غايقضى الشباب غايقضى المناضلين، نطالب بحقنا نطالب بالمطالب نطالب بالاطلاق سراح المعتقلين، لكن نقواث سراقر نقواث بتنظيم نقواث بحكمه نقواث بشكل سلمي انا ما غنقشين الاشكال اتنقت نقرر بشكل جماعي وخا اكس ننفذ بشكل جماعي ذنتني غاج النقطيه فيما يخص مثلا يميدوشين الاستدعاء انظم وصغان الامور اثنا اتف توصل مثلا نعرم جميعا نشنين المحملات المسؤوليه غير مخزن القوان القمع وانه وضبط تنشي الامور زي الجانب الانسان تحاول ما امكن هذا يجمع الجماهير الشعبيه نقاسا نقسم الى انه ما نضبط مرض على دي عام سكومين نضبط الاشكال النضاليه الى عرين ذوقع الى عرين وقع نشي الامور انها السبت الضبطيت انقاسير مخزن مروز الجمعه دي خفيناك وشنو زمان ضبطي وذا نقع وتكات توقز وقع سنوهو وقع نكسي حجو، ولكن غير وقتينس ذو مخانينس ذي الشكل اسمي زيكس غنابح اكتازم يكس غنخصا، لكن غير وقتها ثنتين نقطيه عما سكس نابح غير وقتها ثنتين نقعد شين الاشكال لانه النضال ذي الاشكال مختلفه متنوعه وتستشي كيج المساله بدون اخرى. تحيه نضاليه لكم جميعا اذنتين غنعرف شكله النضالي لنا مواعيد الايام القليله القادمه نوصل رساله لتوضيح الشكل النضالي نحذر السلطه المحليه على كذلك هذا المندوب الصحه من توقع المساله لابيلونس قوانات ظلم الطلب بالله ماذا نصبوا دام سنين الاستدعاء نغضب عن الاستدعاء لكم قناه رادر 2 الاعلان خل اشكال المسيره الايام القليله القادمه يا دياري المندوب الني اظني بايلا بيلونس النظن اتسخذ من هذا سكن مازوت هذا العقد الشراكه انا مخ قانثنين المجلس الجماعي يتحمل كامل المسؤوليه الى جانب المطالب النظن كذلك الاسراع كي تنفيذ الاشكال الاسراع كي تنفيذ الوعود وكذلك الالتزام كي تنفيذ مجموعه من النقاط كي الملف المطلبي مخرى التزمنا كيظن المسؤولين والا بدون النقاط فينا تحمل كامل المسؤوليه نتحمل السلطه المحليه مره ثانيه للمندوب الصحه المره ثانيه كي المشكل السياره الاسعاف انه مرنوفا يومين القادمه مرنوفا عاد بيلونس ني نوفاشين الحاله ذو نفس المشكل وذي شي لابيلونس نقص تعيدو وتجي شي 3 ايام من الاشكال متتاليه وفقط مقدرين ما انه نقول شي خطوه تحت زمنايا. تحيه نضاليه لكم جميعا واستسمحكم وليرفع الشكر.